اليوم غدانا بمطعم غني عن التعريف، مطعم السفرة الشعبية اللي موجود بسيهات، شارع عمر بن عبد العزيز، كده باتجاه سفريات السالم. السفرة الشعبية لهم الآن أكثر من 27 سنة، أول مكان جاب إلينا المندي الحساوي على الأصول. الله، لما نتكلم مندي على الأصول، مندي على الأصول. طبعا هذا الدجاج مندي والرز مندي، طبعا المندي الحساوي اللي تجي بهاراته خفيفة وطعمه لذيذ. وعندنا هنا دجاج على الفحم. شنو انواع الرز هذه علي؟ هذا رز شعبي. okay. وهذا المندي الحضرمي. يا سلام، شايفين التنوع اللي عندهم. وهذا الآن الترند، هذا طبخ بيوت، هذا الزربيان، زربيان بالدجاج. ايش رايكم يا جماعة؟ وبضبطكم بعرض مرة قوي، خليكم معي. طالما العرض قوي خلني أقول لكم إياه من البداية عشان تكبشرون الصورة. نص دجاج سواء كان زربيان أو دجاج على الفحم أو المندي الحساوي، نص الدجاجة بتكون ب19 ريال. هذا العرض مدته 10 أيام فقط. راح أحط لكم صورة العرض، اعملوا لها كبشر. طبعا عشان تحصل الخصم لازم تبرز إليهم صورة العرض. الله على المندي، وتعطيها الدقوس هالطيب هذا أو الشطة الحارة. طبعا أنا أحب الدجاج لما يصير محمر بالطريقة هذه. الله، حكم فيه العافية. نكهة المندي الحساوي الحقيقي، ما شاء الله تبارك الله. عادة نقول على مسؤوليتهم، هذا أقول لكم المندي على مسؤوليتي أنا، راح يعجبكم. والله يا جماعة مندي دجاج على الأصول. وهذا الزربيان صار خاطري أجربه، يقولوا إنه شغل بيوت مع البطاطا. الله، مع اللومي العمان. والله يا جماعة شيء خطير. الله يهنيكم أهل سيهات بهالمطعم، والله قوي، والله لذيذ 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 زربيان يا جماعة. يعني المندي إلى نكهته والزربيان هذا إلى نكهته. شوفوا كيف مخدوم بالبطاطا بالبصل بالكشنة بالحركات. ايش رايك فيه يا ابو احمد؟ انا عجبني هذا الزربيان، عجبك اكثر؟ ها؟ نعم صحيح، قوي. انا هذا عندي رقم واحد، رقم واحد. ها؟ امسك عليه هذا بصراحة، امسك عليه. ونفس ما قلت لكم على مسؤوليتي أنا إنه يعجبكم قوي. والله ما أصور لكم أي شيء، الشيء اللي مقتنع فيه ولذيذ لذيذ أقول لكم عليه صراحة. هذا يقول لي قوي قلبك، وأنا أقول لكم اللي قلبه ضعيف يعمل skip. يلا افتحي عليه. بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن الرحيم. الله، وهذا السبيل ويا بعد. هذه شنو الآن السمكة؟ الحين بعد هذا السبريم. okay تمام، بالفرن. شوف الزيت شلون. الله، هذا سبريم بالفرن. هذا اللي عندك البلد. okay. وهذا شعره، وهذا عروسه. يا سلام. ودار مدار الصحن كله ايش؟ ربيان. ربيان. الله، الصحن ما شاء الله كبير. كم تقول كم يكفي هذا؟ حق كم شخص؟ ايه. هذا الطلب؟ إيه. يعني اتوقع احنا نقول خمسة، انت شو تقول؟ انا قيمت يعني انه يكفي أكثر من 5 والله. تمام. من 6 ل 7 يمكن. العرض هذا حق 5 أشخاص ب 195. 195 ريال، أحلى تشكيلة بحرية. وش رأيكم؟ لو بيدور الشرقية كلها ما بيحصل نفس السعر. الله، سعر تحدي. هذه الكمية أنا أقدرها تكفي من 6 إلين 7 أشخاص. المفاجأة الآن أخوي علي، كم كل هذا؟ لزباينك 195. 195 ريال. وهذا السعر لا بيحصله لا في الشرقية ولا في السعودية ولا في أي مكان. سعر تحدي يا جماعة، ب 195 ريال كل هالتشكيلة هذه. عندكم جمعة طلعة، تعالوا أحلى ترتيب. طبعا الوليمة البحرية تقدرون تطلبونها ايضا لشخصين، شخصين راح تكون بكم؟ 95. ب 95، وهذه اللي صورناها من 6 الى 7 اشخاص ب 195، وايضا عندهم من 9 اشخاص الى 10. الى 10 اشخاص الى 11 شخص بكم بيكون؟ 295. 295 ريال، وتشكيله راح تكون تشكيله مختلفة. اضافه طبعا عندهم تشكيله من الاسماك fresh يوميا، عندهم العروسة، عندهم الميد، عندهم العندق، عندهم الشعري، اللي تبغونه تلقونه موجود عندهم. بالاضافة يستقبلون اسماك من الخارج، يعني تجيبون السمك وهم يحضروه هنا، حبيتوه مقلي، حبيتوه مشوي، في الفرن، دفتر، حمسه تحت القدر، وطبخ يا جماعة، طبخ بيوت تحسوا. مصادر الدجاج حقهم من دواجن المسكين، fresh يوميا. ما شاء الله تبارك الله، اكلهم طيب وعرضهم طيب. راح احط لكم الان سنابهم والانستغرام حقهم، وضيفوا للانستغرام في مسابقة فالكم الفوز، وتابعوهم دائما عندهم عروض وعروضهم قوية.